بعد ما خلصنا الجزء البداية اللي هي الترحيب، هبدأ ان انا اشتغل على القدم والساق بتاعتي. طبعا زي ما اتكلمنا واتفقنا قبل كده، اول ما بحط ايديا على العميل بتاعي ما بسيبوش الا مع نهاية الجلسة بتاعتي. طبعا كل الادوات اللي انا بستخدمها او اللي انا هستخدمها في الجلسة لازم تكون قريبة مني على ترابيزة، قريبة مني، الزيت، المناشف، اي حاجة انت تستخدمها ادواتك في المساج.